شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ على بركة الله أيها الجمع الكريم، انطلقنا مع شوطنا الثامن لهذه الفترة الصباحية على المكرمة المقدمة من سمو الشيخ طحنون بن محمد آل نهيان، نمثل الحاكم بالمنطقة الشرقية حفظه الله ورعاه. الصدارة هنا مع شاهين نصيب بن مبارك بالكويد المنصوري. ثاني المراكز في هذه اللحظات وصل شعار السيد محمد بن عمر بن بخيت المنصوري مع انطلاقة جبار. ثالث المراكز وصل محمد بن بطي الحديلي المنصوري مع شاهين والغزال في هذه اللحظات. خامس المراكز وصل شعار راشد بن محمد بن فريش المنصوري مع انطلاقة مياس. على خامس المراكز نعود للصدارة في هذه اللحظات ومقدمة الشوط ايضا مع نصيب بن مبارك بالكويد المنصوري من يقود هذا الحفل وهذا الجمع من القعادين. الله الله الله، السلالة الشاهينية في هذه اللحظات وانطلقت على الصدارة، ولكن انتبه من القادمون من الخلف، هناك جبار وايضا وصل راعي الحساس مع شاهين عفوا مطر بن بطي بن خلفان المنصوري، ولكن الزعيم نصيب على الصدارة في هذه اللحظات، ولكن المشاكس وصل شاهين وصل مطر بن بطي بن خلفان المنصوري. الله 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 الله، يا هذا الشوط وصل مطر بن بطي بن خلفان المنصوري في هذه اللحظات. ثاني المراكز كان هناك نصيب بن مبارك بالكويد المنصوري